ايوا يا البنات، عندي الخدمة غدا ان شاء الله في الصباح، الحنه. قلت نعجن دابا، ما عنديش الخبز باش نخليه الغدا، على حساب ماشيش ليا الوقت للغدا، راك عارفين الدراري. ايوا هذا ما كان. شكون تدير بحالي ولا كون نهارو بنهارو؟ ماشي مشكل، ولا خليتيه في الفريكو يومين، غا ما خصش الخبز يبقى ديك شهر 15 يوم تما فاش يولي متسمم، الا خليتيه نهار ولا هذاك. دابا حيت غدا عندي الخدمة ان شاء الله، بدات نعجن الخبز باش يبقى ليا في الصباح، باش ما نجيش هلي نبدا نعجن هلي الغدا هلي. ايوا هذا ما كان. المهم راه دلكتها، تتبان مدلوكه زعما، المهم راه مدلوكه. المهم مع الضو ما عنديش الضو في الكوزينة بزاف، الضو البوله ما مجهداش داكشي، ولكن راه دلكتها مزيان واخا هكا. دابا غنقرصها وغنديرها بطبوط ان شاء الله. صافي نخليها حتى الصباح، نديرها في الفريغو تتبرد، يبرد البطبوط اللي نديرو في الفريغو، والصباح نجبدو نسخن وناكل. ايوا هذا ما كان.